السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البروجي الجديد اللي عبارة غادي يكون على كالكيلاتريس بفي جي اس. فشنو هي في جي اس؟ ففي جي اس هي واحد الجافا سكريبت فريم ورك اللي يعني بانت في 2012، واللي هي من بين لي فريم ورك جافا سكريبت اللي كنستعملوهم بزاف، بحال انجولار، بحال الرياكت. فبالنسبة لفي جي اس، فالفرق ما بينها وبين الآخرين هو أنها يعني لايت، يعني خفيفة بالمقارنة مع لي زوطخ فريم ورك. فاحنا في هذا البروجي هذا شنو غادي نصاوبو واحد الكالكولاتريس اللي هي هادي. فهي سامبل يعني وبسيطة، كندخلو مثلا لي نومبر هنايا اللي بغينا، فكنديرو يعني زائد ناقص في ولا قسمة، ولا يعني كترجع كيف كانت. يعني كيف شفتي يعني في جي اس يعني ما كتحتاجش انك يعني لاباج تاكتواليزا ولا شي حاجه، فالريزولتا يعني كيتافيشا اوتوماتيكمون يعني سون بلا اكتواليزاسيون ديال لاباج. فغادي نشوفو كيفاش نديرو يعني نزيدو هاد الاخر، هاد البروجي هذا. فاول حاجه نزيد، يعني خصني نزيد الفي جي اس عندي في البروجي ديالي. باش نزيدها كنزيدها من هنايا، يعني من هاد السطرين. فبعدا قبل ما يعني نبدا في هاد الشي، فغادي نزيدو شي بروجي جديد. ممكن انك تزيدو يعني فين ما بغيتي، سميه اي حاجه، في جي اس كالكولاتريس ولا كالكول ولا اللي بغيتي. المهم فنشوفو نديرو اوفرير، نشوفو هنا نوفو دوسي، سميوه مثلا في جي اس تيري كالك. من بعد ما نفتحوه فنزيدو يعني، فغادي نخدمو بوت ستراب يعني في الديزاين باش نديرو الديزاين ديالنا. هنايا غادي نزيد فيشي نسميه index.html. فهذا غادي يكون هو الانترفاس ديالنا، هي هاد الانترفاس هادي، بهاد المنيو وهاد لي دو، يعني هاد لي دو شون مع لي بوطون مع هاد. فغادي نرجع دينايا، فغنديرو ستركتور بعدا ديال HTML لهنا باش تجينا. فدابا نديرو نسميو هنايا في جي اس كالك ولا كالكولاتريس. فدابا شنو خصني نزيد يعني بعدا لي فيشي ديال بوتستراب. فغادي نزيدو بوتستراب CTL. بعدا نهزو هذا ديال في جي اس، خص نزيدو فيشي ديالي اندكس، نزيدو هنايا يعني فوق البادي. ففوق البادي فين كنزيد لي فيشي سكريبت، جافا سكريبت. بالنسبة للفيشي ديال سي اس اس غادي نزيدوهم الفوق. فعلى ما تشارجا هاد لاباج، فعندي غادي نهز الفيشي سي اس اس اللي هو هذا. غادي نكوبيو هاد يعني نديرو هنايا، لا غادي نزيدو اللينك، غادي نديرو في الاشرف.
خصني نهز حتى هذا ديال الجافا سكريبت، نزيدو حتى هو هنايا سكريبت 2.src نزيدو فيها. خصني نزيد حتى هاد الباندل هذا، نزيدو هنايا سكريبت 2.src. فدابا زدت لي فيشي ديالي ديال لاخر ديال الجافا سكريبت ديال بوتستراب و ديال الفيو، فخصني نزيد حتى الجيكويري، ولا بلاش ربما الجيكويري منحتاجوش بلا ما نزيدو. فعين نشوف كي سمينا هذا، سميناه فيو جي اس تيري كالك. غادي نجيو لهنا نديرو اللوكال فيو جي اس تيري كالك، غادي يعطينا الفيشي ديالنا ديال الاندكس. فهو هذا دابا ما عندنا والو، هي عندنا فيو جي اس كالكولاتريس فما عندنا والو، فغادي نزيدو يعني واحد نزيدو النافبار. نشوف ربما عندي هنايا نزيدو النافيغاسيون، فنشوف هنايا تيري ناف. فهادي يعني الاخر المنيو ديال بوتستراب، هادشي اللي غادي نزيدو دابا. نزيدو النافيغاسيون ديال بوتستراب. فانا عندي انا هنايا هاد الايميت كيعطيني يعني الاخر كيعطيني سميتو يعني الاوتو كومبليت ديال بوتستراب، ولكني انا مبغيتش هادي. فغادي نشوف لا بلاش كاع نتيليشارجيوها حنايا من لو سيت ديالهم كاع باش نخرجو من باب واسع كت بوتستراب. فغادي نزيدو المنيو ديالنا اللي هي هادي، هاد المنيو هادي الفوق اللي فيها هاد الاكاي وفيها هادي. عاد من بعد غادي نزيدو هاد الكونتوني هذا. فنمشيو للدوكيومونطاسيون ديالنا، غادي تمشي للدوكيومونطاسيون. فمن بعد ما تمشي للدوكيومونطاسيون سير الكومبوننت. هنايا في كومبوننت غادي نلقاو يعني كاع لي كومبوننت يعني كاع الكومبوننتس اللي كاينين اللي هما كاع يعني لي كومبوزون ديال الفريم ورك اللي هي بوتستراب. فعندي هنايا المنيو ديالي، فعندي نهز غير هاد المنيو انا هادي اللي هنايا. معرفتش علاش فهمتش انا شنو علاش هاد الكحولية هادي مفهمتش ديالاش، واش حيت معرفتش حيت ماكتيفيش ويندوز ولا كيفاش. مهم غادي نزيدو النافيغاسيون ديالنا هنايا. درنا النافيغاسيون ديال بوتستراب، فنبدلو هادي نديرو لها مثلا في جي اس في جي اس كالك. هنايا غادي نخليو غير وحدة، نخليو غير يعني غير منيو وحدة، نخليو غير ايتم واحد اللي هو لاكوي. لو معنا نديرو لا اكوي هنايا. دابا الا جيت اكتواليزيت شنو غيعطيني دابا؟ فهو عطانا يعني عندنا لاكوي، عندنا المنيو ديالنا اللي هي شنو عطيناها البيجي لايت. ممكن انك دير اي يعني هنايا نافبار لايت، تقدر ندير نافبار دارك، فهادو دي كلاس ديال بوتستراب لا اي كولور بغيتي. فدابا دارك ما كتبان حتى حاجة، نديرو بيجي دارك هنايا. هنا فهو نرجع دابا هكذا. ممكن انك المهم تزيد اللي بغيتي ديال كلاس ديال بوتستراب. ممكن انك تشوف هنايا كاع لي تيب
المنيو اللي كاينين فكاينين تمايا. دابا من بعد ما زدناهم غادي نزيدو يعني هاد الكونتوني هذا اللي في الوسط اللي هو الكالكولاتريس يعني، وهاد لي شون هاد لي بوطون. فغادي نجي لهنايا فهادي المنيو ديالي زدتها. فدابا غادي نجي لهنا الوسط، غادي نزيد واحد div بوان رو، هادو كلهم دي كلاس ديال بوتستراب. div بوان كول md-6 غنعطيها واحد الكلاس mx auto باش تجي مسونطرية، وفوسطها غادي نعطيها واحد div card. فوسط الكارد غادي يكون عندي div card تيري body. هادو كلهم دي كلاس بوتستراب. هنايا غادي نزيدو h3 بوان نعطيوه واحد الكلاس ديال كارد تيري هيدر، ونعطيوه تكست تيري سنتر باش يتسونطرا. هنايا غادي ندير كالكولاتريس نشوفو شنو عطانا دابا. فهي الكالكولاتريس هي هادي. هنايا ما نعطيهاش هيدر، نعطيها تايتل. عطيناها تايتل، نزيدها واحد المارجين امتي تيري اللي هو مارجين توب 4. نجيو ناكتيفيزي دابا. هاهي كالكولاتريس. هنايا نجيو نزيدو واحد الاش ار، نزيد واحد الانبوت دو تيب نعطيها النمبر حيت غندخل فيها دي نومبر. عطيناها في التيب نمبر، غادي نعطيها النيم نمبر اللي هو ان، في الإيديه حتى هو نمبر ان. نعطيوها في بليس هولدر اونتخي ان نومبر. وهنايا نعطيها في الكلاس اللي هي كلاس ديال بوتستراب، نعطيوها فورم تيري كنترول. جيت دابا اكتواليزيت، فهي عندي لو شون ديالي. فانا فإلا بغيت دابا أنا قبل ما نزيد هاد الانبوت هادي فخصني نزيد الفورم بعدا. فنزيد الفورم ديالي. الفورم ديالي هي اللي غادي يكونوا فيها يعني لي شون ديالي. فغادي نعطيها في الاكسيون، ما غادي نعطيها والو. غادي نعطيها كلاس اللي هو فورم. ملي نفتح نعطيها هنا هاد الانبوت، نعاود نزيد انبوت خور اللي هو النمبر 2 اللي هو الرقم 2. هنايا كذلك النمبر 2 هنايا غادي تبقى هي. وغادي نجي نزيد لي بوطون ديال يعني لاديسيون والسبستراكسيون هادي. فغادي نزيد داخلها واحد div بوان رو. من بعد داخل هاد الرو هذا غادي نزيد واحد div بوان كول تيري امتي تيري 10. هادو دي كلاس ديال بوتستراب، وغادي نعطيها يعني وفوسطو غادي نزيد واحد div بوان فورم تيري جروب. داخل هاد الفورم جروب غادي يكون عندي لي بوطون ديالي اللي هما 5 ديال لي بوطون. غادي ندير باتن بوان كلاس، نزيد لها الكلاس اللي هي بيتا ان، ونعطيها كلاس بيتا ان اكس سي اللي هي بوطون صغيرة. غادي نعطيها مثلا في هاد الاول غادي نعطيهم نفس البوطون اللي هو ساكسس. فعندي قلت 5، غادي نضرب في 5. فهادي كيعطيك امات. هذا يعني راه كنت سبقت هدرت عليه في يعني في الاخر في البروجي القدامين اللي كنا درنا. فسميتو امات هو اللي كيمكنك من انك يعني تزيد هاد كيكون عندك هاد البوسيبيليتي ديال انك يعني تخدم بهاد الطريقه هادي كيف شفتيني كنزيد لا كلاس.
فعندي سوستراكسيون وعندي هنايا سي او يعني باش كنرجع فهاديك الاولى بوطون ساكسيس، من بعد هنايا بوطون انفو، كل وحده غنعطيوها بوطون. هنا دينجر دينجر، كاين برايمري وكاين وورنين. فدابا لي بوطون ديالي هاني زدتهم، غادي نجي دابا نأكتواليزي نشوف شنو عطاني. فهما هنايا عطاهملي، ولكني خصني هنايا فورم جروب، فهادي يعني حتى هما خصني نزيدهم داخل فورم جروب باش يكون عندي لسباس، حيت معنديش لسباس تمايا. إلا شفنا بأنهم راهم يعني ملاقين، نجيو هنايا نديرو div بوان فورم تيري جروب. فدابا إلا جيت ورجعت درت اكتواليزي، فغادي نشوف دابا فهو تزاد عندي لسباس ما بيناتهم، بقالي غير نسونطريهم. فغادي نجي لهنايا هاد فورم جروب هادي غادي ندير لها ام اكس تيري اوتو باش تجيني في الوسط. فما جاتنيش في الوسط، غادي نجي لهنايا ندير لهادي نعطيها غير 6 وهي اللي غنعطيها ام اكس اوتو. فهادي كلاس ديال بوتستراب باش كنسونطري بها الكونتوني ديالي، فكنعطيها ام اكس اوتو يعني المارجين اكس اللي هو هاد المارجين هذا اكس اوتو يعني باش كتجي في الوسط. فدابا لي بوطون ديالي هما هادو. شنو بقالي؟ ربما نشوف هادي يعطيناها 6، هنايا كارد هنا فالفورم. نشوف دابا هنايا شنو بقاتلي غير البوطون ديال يعني ديال لاخر ديال باش نفاليدي. فغادي نزيدها حتى هي، غادي نزيد واحد ديف بوان نزيد واحد ديف بوان فهنا ما عنديش البوطون، فغادي نخدم يعني بهاد بقات فين غنافيشيو يعني الريزولتا ماشي البوطون. فخصني فين غادي نافيشي الريزولتا، فغنعطيها الرو، وغادي ندير واحد ديف بوان كول تيري ام تي تيري، غادي نعطيها 4 وغادي نجي لهنايا. وفي وسط منها غادي ندير واحد ديف اللي غادي تاخد الايد اللي هو الريزولت اللي هو الريزولتا. وهاد الايد هادي غادي نعطيها واحد الكلاس غادي نسميها float تيري رايت باش تمشي للرايت. فدابا راني زدتها، دابا غادي نجي نأكتواليزي، فما غادي تافيشا والو حيت هنا ما عندي والو حتى شي ريزولتا. فنفترضو مثلا انني عندي هنا في الريزولتا 23، فنشوف شنو غادي يتافيشا عندي. فهي 23 مافيشا. فلوت الرايت خص نورمالمون يعني تمشي للرايت، تمشي فما انا عطيت هنايا ديف، فما خصنيش نعطيها ديف، نعطيها غير سبان. هنايا سبان. فنجيو لهنا نأكتواليزيو، فمازال في بلاصتها معليش. نشوف نديرو هنايا تكست تيري سنتر نسونطريوها قاع. فما تسونطراتش، نعطيها 12 ونشوف شنو غادي تعطيني. فدابا هي عاد تسونطرات، بقالي نزيد لها غير واحد المارجين ام تي فور اللي هو مارجين توب. فسي بون. غادي نزيد يعني واحد الفيشي، نزيد واحد الفيشي سي اس اس اللي هو السي اس اس ديالنا نسميوه ستايل بوان سي اس اس. فهداك الايد هذا اللي عطيتو انا ايد ريزالت غادي نتبعو بالسي اس اس. فإلا ما كنتيش كتعرف السي اس اس، شوف الدروس ديالنا ديال المبتدئين ديال السي اس اس. فغادي نعطيه واحد الباك جراوند كالر اللي هو غنعطي باك جراوند
باك تيري كالر، ومعرفتش علاش مكيعطيش باك كالر. فغادي نعطيه شي كولور كيما كان. المهم نشوف شي كولور من هنايا. المهم علاش نديرو هاد البلاك هذا، فنشوفو في الباليت هنايا ونديرو تعديلات على داك الكولور. معرفتش علاش مكيعطيش داك الباليت، فبلاش بلا منضيعو الوقت. استناف. غادي نخليو هاد الكولور هذا. غادي نجي لهنايا، خصني نزيد هاد الفيشي CSS لي زدت دابا. خصني نزيدو من تحت يعني الفيشي ديال بوتستراب، باش يعني كنديرلو الاوفر رايد. يعني كنخدم يعني بهذا الفيشي هذا. يعني واخا نزيد شي حاجه تكون هنا في بوتستراب، فممكن انني يعني نتجاوزها بهذا الفيشي هذا. الا جينا دابا هنايا اكتواليزينا، فهو عطاني يعني هذيك، ولكني مازال داكشي خصو يزيد شويه. فغنعطيه في الكالر، غادي نعطيه بيض. هنايا في البادين غادي نعطيه 20 بيكسل. شوفو دابا شنو غيدير. فشوية دابا مزيان. نعطيه تكست، ولا ماشي تكست، نعطيه فونت ويت، نعطيوه بولدر. فنجي لهنا نأكتواليزي دابا ونشوف. فدابا كيبان يعني شيئا ما مزيان، ولكني كنظن بأنه إلا كان غالق شي شوية كنظن أحسن. شوفو إلا عطينا بلاك، فكيبان لي هكدا أحسن يعني كومام باين. نقدرو نزيدو غير بوردر تيري راديوس، نعطيهولو واحد 5 بيكسل. إلا جينا أكتواليزينا دابا، فهي يعني الريزولتا ديالنا باينة. فغادي نتوقفو هنايا فهاد الجزء هذا الأول. يعني زدنا الانترفاس ديالنا. في الجزء الثاني غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع Vue.js ونزيدو لي فونكسيوناليتي. فنشوفو في الجزء الثاني إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.